السلام عليكم، مرحبا بكم. المهم اليوم غادي نديرو كيما شفتوا الفيديو اللي فات. درنا لكم يعني تعريف على آلة تhermomix يعني جديده لو تيم 6. ودابا غندير لكم الوصفات فيه ان شاء الله. اول حاجه غادي نبداو بها هو دانيت او سيترون. المهم غادي تشوفوا المكونات اللي عندنا وغادي تشوفوا يعني كيفاش غيطلع داكشي. ياك فطنزاره اكزاكتومون دونك هاد لا ريسيت ديال دانيت او سيترون. السلام عليكم. بعد ما شفتوني في شرح التفصيلي ديال تاعيتيس، دابا ان شاء الله ضروري خصنا ندير وصفات باش يكون شويه ديال يعني شنو كيحط من يدو ان شاء الله الثيرموميكس. هذاك الشيء. الوغ بالنسبه لهاد الوصفات اللي غنديرو ندير لكم اول وصفه هي لا دانيت او سيترون. دانيت كيطيبوا على 90 درجه، ما كايناش في البان ماغي، ما كايناش البوطه عاديه، ما كايناش هنا كيطيبوا لك على 90 درجه وكيديروا فيه الوقت 12 دقيقه، والسرعه باش كيخدم هذاك الدانيت على سرعه 3 لا فيتاس 3 ياك. وكنديروا في دي روماركا دونك او فور ا ميزور. كنحيد لو غوبلين باش نخدموا. كنديروا 3 ديال البيضات. هنا انا راه عبر الحليب. ديري هو الاول. نعم ديري الحليب هو الاول. دونك ديجا برسيلي. ديجا لا عرفتو. حنا بلا ما كنديروا البالونس. نديرو البالانس. دونك 500 غرام ديال الحليب. يكون من الاحسن نصف دسم يعني دمي اكريمي. ناقصه 1 غرام. ميزاني ما عبرتش مزيان هذا ياك. باش مزيان الترموميتر. الميزان ديالي نجي نكملها. عبرت ماشي مشكل. ماشي انا مشكل. شي حاجه كثيره. ايوا راه داك الميزان اللي عندي العادي ما عبرش لي مزيان ما شفتي. عبرلكش بالك 500 كتبها. 500. الوغ حاولي معايا تشوفي ذهب. كندير واحد 3 ديال البيضات. درنا الاولى. وي حنا راه تنخدمو هنا باش يجينا التسع ياك. حنا خدنا غير في الصالون باش ان شاء الله والثانيه واضح. كاينين غير جوج غير جوج. درتي 3. 3 جو. دونك درنا البيض. درنا 3 د البيضات. طار. دونك كنديروا الميزانه 50 غرام ديال 50 غرام المايزينا. ديال الميزانه. نعبروها نشوفوا واش الميزان ديالك مضبوط ولا لا ذهب. بقى لاصق تما ياك. ديما الميزان ديالي تينقص ليا غرام شفتي. دونك عندك هنايا نورمالمون دايرين 50 غرام، مي لقيت 49. عندنا 50 باردون ياك صافي. صحيحه. دونك هنا تندير طار باش كنرجع الاصفار وكنعبر سنيده. عندنا 110 غرام 110 غرام ديال ديال سكر سنيدة. سنيده. داكشي بقى لاصق. دونك سكر سنيده 10 غرام كلها. ونورمالمون سنيده ماشي مشكل يعني ملي تعبريها ماشي. وقيلا انا عبرت غير 100 غرام ما عبرتش 110. 110. ما رديتش ليها البال. داكوغ. الوغ موراها تنديرو تنشدو على الثيرموميكس. دونك بعد ما كنحيدو بيان سور لا بالونس بور ديزاكتيفي لا بالونس كنشدو عليه وتنديرو لو غوبلين وتنبروغراميو الدقائق 12 دقيقه. كليكي تندور 12 مينوت. الحراره كنديرو 90 درجه. لا فيتاس كنديرو 9. صافي وكنخليوها المهم تتسالي 12 دقيقه ونتلاقاو ياك. ان شاء الله. صافي تقريبا سالا. سويت عنده حنين. الوغ ملي كيسالي كيعطيني واحد الصوت كما قلتي حنين كيسمعك انا صافي راني ساليت الوصفه وكيتحل بوحدو. دونك السينيا بالحمر انا صافي دخلنا في لافاز ديال الكويسون. دونك توشي ليكرون بوغ باش نشدوه. دونك لافونتاج ديال هذه هو ان ما كتطيح ما والو. اي فوالا شفتي الدانيت كيجا. دانيت. دانيت. الوغ هنايا شنو غنزيدو فيه دابا؟ البنات ان هادو دي روموكا الا بغينا نديرو عمليه تخمير لا فيرمونطاسيون. صافي دونك كنحطهم لي روموكا هنا وتيكون عندي لو بول فيه الماء كيطلع لا فابور. دونك هذا غير بغيت نوريهم الا بغاو يديروا يعني يخمروا مثلا دانون يخمروا شي حاجه ديال سميتو. دابا نكملوا لا وصيت. غنكملوا الغسيل نديرو الحامض اللي بقى لنا. المهم درنا الحامض. غادي نشوفوا غير الحامض راه درنا 3 د المعالق د الحامض. دونك 3 معالق الحامض نديرو 10 سكوند فيتاس 3. 10 ديال الثواني السرعه 3. باردون 10 السرعه 3. 3.
صافي. صافي كنحطوا هاد لي غلوك نفتوش ليكرون وكنقادوهم هنايا في دي بول. شفتي خصهم غير يبردوا جا خاطر وزوين. خاطر وعطاه واحد لا طومبيراتور اللي ما يفوتش فيه الطياب، الحراره ديال 90 دعنا تحت لنا البرد. برد. دونك غادي نديرو دابا، غادي نديرو نغسلوه كيغسل راسو بيدو. درتي فيه الماء، درت فيه الماء ودرت شوية. شويه ليكيد. انا ما نديروش السيستم ديال هذا السيستم هذا اللي شي معايا ذهب قبيله، ما نديرو حيت صافي شويه الوقت 5 مينوت. دابا اش غادي نديرو؟ غادي نديرو تقريبا لا فيتاس 5 لا فيتاس 7. صافي نبداو في لاغوسيت ديال البراونيز. دونك نديرو الغوصه ديال البراونيز في تيرموميكس تاع ام 6. فيها 250 غرام ديال الشكلاط، فيها 220 غرام ديال الزبده، ايوا 300 غرام ديال السكر سنيده، سكر سنيده، 6 ديال البيضات، قرصه ملح، 150 غرام ديال الفورس يكون بيان سور مغربل يعني طاميزي، و 150 غرام ديال الكركاع نوا كانولي، نوا سيرنو، نوا سيرنو يعني دو سيرنو دو نوا ديال الكركاع. دونك اول حاجه هي كنعبر لا كونتيتي ديال الشكلاط كنديرها في البول، في البول ديال الترموميكس. وهذا كنخرج لا بالونس وسندير الشوكولا. بسم الله. كنشد الترموميكس وكنبروغرامي، كندير بروغراماسيون ديال 5 ديال الثواني، وكنديرو الفيتاس السرعه 7. يعني بحال نقولوا هرمش داك الشكلاط ولا حطو شويه طريقه كيف رجع الشوكولا بحال هكا. شفتي في 5 ديال الثواني. يعني في 5 ديال الثواني طلع ليا الشوكولا مهرمش. دونك موراها كنديرو الزبده. دونك تنديرو الزبده. دونك هنا كنديرو الزبده كنذوبوها على 4 دقائق. ربع ديال الدقائق، 4 ديال الدقائق، 70 درجه ديال الحراره وفيتاس 2. ديما كملت 4 ديال الدقائق ونطلقوا. صافي دابا غادي نزيدو داكشي اللي بقى ياك. تتمت الوصفات. دونك هنا درت الزبيده في الترموميكس مع شوكولا شي طريقه. شفتي كي ولات. ونكملوا لي زانغريديون ديالنا اللي هما البيض، يعني 6 البيضات، السكر والبيض. عندنا 6 ديال البيضات. وي. دونك البيض نديرو دفعه واحده لان درناه وحده بوحده يقدر يطيب حيت الزبيده راها سخونه والبول باقي شاد 60 درجه. شحال تما 6 ولا 5 ولا 5. نزيدو وحده اخرى لان ديال الطياب لو ريست هو سنيده وان بارتي دو سيل et la farine. دونك غادي نميكسي هاد الوقت عندنا 1 مينوت دقيقه فيتاس 4. فيتاس 4. toujours pour mélanger la vitesse. غادي نزيدو دابا الكركاع. وي. دونك نضيفو الكركاع بعد ما كنهبطو شويه الجنيبات ديال الترموميكس. نديرو 10 ديال الثواني. نحطو الجنيبات ضروري.
دونك هاد البراونيز كتكون بلا لوفور، يعني بلا خماره، بلا خميره. دونك كنديرو في 10 البروغراماسيون 10 ديال الثواني، فيتاس 4. فيتاس 4. دونك سي سا كنبقاو نلعبو غير على لي فيتاس، هو اللي كيعطيني، ما كنفكر لا في والو، هو كيعطيني هو اللي كيقول لك صافي دونك صافي صافي. دونك صافي يلا خوي لينا البراونيز البراونيز ديالنا. الفران حنا ديجا مشعلينو على 170 درجه. 170 هي البراونيز ثيرموميكس تي ام 6. غنخليوه 23 دقيقه حتى ل 25 غادي يكون موجود. دونك بلا كما قلت لكم بلا خمارات البراونيز كتجي غزاله. كنهبطو جنيبات ديال لو بول، سي بون. صافي حنا غادي ندخلوها للفرن. الفرن انيه الفرن درناها ندخلوها الفران على درناها على 170 درجه 25 تقريبا 25 من دقيقه 23 حتى ل 25. واحد تشيز كيك مالح تيجي زوين ياك. دونك تشيز كيك مالح. هاد لاغوسيت هادي خليناها من لاغوسيت كوكيدو اللي كاينه في لو تي ام 6. هاد لابليكاسيون كاين حتى الناس اللي عندهم تي ام 5 يقدروا يتيليشارجيوها في التابلت يهزوا منها لي غوسيت وينقلوهم من هنا في تي ام 6 انكلو، يعني كاينه داخل عنده في الميموار. داكوغ. دونك اول حاجه كندير بحال هكا كنديروا الاسم ديال هاد الوصفه هذه اللي هي ديجا انا دايرين على الغوشاج. دونك كيدير ديجا عندنا الغوشاج. دونك تشيز كيك كونكومبر سالي. دونك هنا عطاني لا غوسيت كنمشي كنلقى 100 غرام ديال بسكوي، يعني 100 غرام ديال البسكوي كل مالح، 70 غرام ديال الزبده. هنا كنشوفوا هاد لا روسيت هادي كنشوفوا شنو عندنا في لي زانغريديون. نديروا لي زانغريديون في نفس الوقت نقول لهم شنو كاين واخا. داكوغ. دونك باش نربحوا الوقت. كومونسي ا كويزيني. كويزيني. دونك اول حاجه كنحيدوا لا بالانس، كنحيدوا الكوفر، كنعبروا 100 غرام دو بسكوي. عندنا هنا البسكوي المالح. بسكوي مالح انا عبره الا كان معبور. تنزارة كل مره كنقول لك راني عابره وتتلقاي ناقص. لقيتو زايد هاد المره. زايد هاد المره. دونك 100 غرام 100 غرام. 100 غرام دو بسكوي. دونك سويفون 70 غرام ديال الزبده كتار. دونك علاش كيتزاز عليه الميزان؟ انا كنبقى نلعب بالطبله حيت هو ميزان عنده شويه كيفهم اي حاجه، دونك يديك يقدر يعبرها لك. شتي واخا تكون ماشي حاطاها الفوق. وي. دونك هنا زيرو. دونك دابا مابقاش 70 غرام، ناقصه 2 غرام. هذاك الميزان عندي مسطي مسكين. سويفون البنات ندير الكوفركل اي لو كوفري. سويفون الوغ غادي يعطيني تو لي سيليكتور دو 8 sur 5. عندنا 30 ديال الثواني. يعني حتى نحطو له اون بات كاينه. نحطو له اون بات. obtenir une pâte. سويفون الوغ هنا بعد ما طحنا لي بسكويت سالي مع الزبيده ياك، ها هو الخليط كنهبطو ليه دو. قالك تاميزي لو فور دان مول ا مونكي 6 سنتيمتر. دونك هو هذا. ايطاي لا بات فوالا. ولكن علاش دايرين سميكين دو فيلم اليمونتير اي ايطالي لاباط؟ واش نحطوها ترتاح شويه لا ولا غير نعطيو مونكي فون مونكي سنتيمتر فيلم الايطالي اليمونتير. وهو في الاليمونتير فيلم اليمونتير لتحت، ولكن حنا درنا ديريكتومون ديريها هنايا بلا ما صافي هذاكشي اللي غنديرو لها حنايا اصلا. دونك هاك المهم انتي انا عطيها لي نقاد ليها لا فورم صافي وانتي كملي. انا غنمشي نشوف البراونيز فين وصلت. طلعت خطيره عجبتني.
انا بان لي عطله. صافي حطيتي كلشي. كنحط على كلشي. دونك كنحاولوا الظهر ديال المعلقه كنحاولوا نقادو الجنيبات ونديروها في الفريغو سويفون. كتبقى شويه كتبرد في الثلاجه اون فري. صافي. شنو قالوا لينا تما؟ دونك لي فيه دو جيلاتين ديجا درناهم في الماء سويفون. زيت سيترون مع لو جو سيترون. هذيك 30 غرام. 30 غرام ديجا سويفون. ديجا درناها حنا درناها بلا درنا درناها قبل. دابا بين غادي نديروا هاد العمليه باش غادي يسخن داك الحامض هو اللي غيذوب لينا لا جيلاتين. اكزاكتومون. ديما جاري كنديروها في شي حاجه سخونه كيكون ضروري. اور فو ما تيكونش مع الكويس. عندنا هنا 2 ديال الدقائق. 2 ديال الدقائق 90 درجه ديال الحراره. فيتاس واحد. صافي غادي باغا نزيدو الجيلاتين. سويفون هادو سون هاد الوصفات هادو جيلاتين عصرناه شويه من الماء. شفتوا عصرنا من الماء كنديروه هنا سويفون. انسيري لو غوبي دوزور سويفون. كنعطيه فيتاس 3 ميلونجي. عشرين غرام 320 غرام ديال الفرماج. نعطيك واحد المعلقه هاكي. ميرسي. بلاتي ديري طاغ طاغ حاضيه معاك. تبارك الله عليك. 300 غرام ديال يمكن لكم ديروا الفرماج اللي كيكون نوعيه مزيانه راكم عارفين، بريزيدون ولا ديروا الفيلادلفيا. فيلادلفيا حتى فيها غير شهر عندهم في كارفور. جيت انا خديت بريزيدون. هي ماركه زوينه. 170. حنا شحال خصنا؟ 320. شويه زايد هنا كنقصو. نقصي بيديك. 315 319 نديرو 1 غرام 20. الوغ سويفون بواط دو سيبوليت سيزلي فريش. نقطعوهم هكا سيزلي. suivant un pincé de sel. ندير داكشي اللي مناسبنا في لوغو ديالنا. سويفون كنكتب واش الملح ياك. pincé de poivre oui. suivant انسيري لو suivant فيتاس 3 25 ثانيه. صافي سي بون. suivant. Donc suivant. Donc verse le mélange et là le biscuit de la pâte. Et réservé 3. Voilà, résultat. تقدر كي جات زوينه. ها هي انا جبت لك فاش غديري. داكشي باين بنين. شوفي شي حاجه مالحه كنحماق عليها. اكزاكتومون. شي حاجه مالحه صحيه ماشي مالحه بزاف ولكن الحلاوه تاكلي منها بالقياس ولكن المالح تقدري تاكليه. المالح بشي معنى زعما انه يكون مالح ولكن هادشي يعني هاد اللي يعني ماشي سكري كيكون لذيذ بزاف. المهم انا كاين اللي كيحماق على الحلاوه يعني راه الناس اذواق. وحتى انت تزع لك المالح. حتى انا كيعجبني المالح. بيتزات الكيش هذاك شي واعر صراحه. ايوا نحطو هذه تبرد ونطلع.
غادي نديرو كونفيتور ياك. اكزاكتومون ندير واحد لا كونفيتور ديال اباز دو فروي روج حنا غنديرو غير الفرامبواز. فramboise. دونك عندي هي لا روسيت. دونك كومونسي ا كويزين، يعني نبداو هاد لا روسيت. اول حاجه نديرو معانا 500 غرام ديال الفراز بيان فramboise. هاد الطريقه ديال الكونفيتور كتنطبق على جميع الفواكه ياك. جميع الفواكه. في تمزار الفرامبواز من احسن لي كونفيتور اللي يمكن لك تاكلي. ياك صحي. انا كيعجبني ابار انه صحي، كيعجبني بزاف، كنديرو في الدار انا بزاف. ما تنديروش في واخا ماشي تيرموميكس نديرو عادي، لكن هو شي حاجه زوينه بزاف. واخده الفramboise. تيرموميكس عنده واحد الطريقه سهله وسريعه ياك. الترميكس هي كيصاوبوا ليا بواحد لا فاصون. 20 غرام ديال الحامض، عصير الحامض، 20 غرام. ماشي مشكل. سويفون كديري فيه 375 غرام ديال سكر بودر. 375. نزيدك شويه، واحد شويه. دونك صافي. نزيد كملنا. غنديرو سويفون. الوغ انسيري لو كوفركل et le gobelet doseur remplacé par le varoma. voilà. Donc cuire sans cuire sans cuire. Donc المده ديال الفاروما فيتاس واحد. قلنا 34 دقيقه غيكون موجود. من غادي يوجد غادي نتلاقاو. زهره سالا ويا وصل لا كويسون ولا الطياب ديال الكونفيتور ديالنا. دونك نحيدو هاد الكوفركل اللي هي سميتها كوفركل دو بروجيكسيون، نحيدوها ما كتخليناش نتحرقوا او كتحافظ كاردي لنا البلان دو طرافاي ديالنا نقي وزوين. هذه الكوفركل ديال لا ترموميكس اي فوالا لا كونفيتور. ها هو وجد لا كونفيتور. دونك توجور كنتوشي ليكران باش يسكت ليا ترموميكس ما يبقاش كيعطيني الصوت. بغيت نقسم الصوت ديالو راه عندي في الريغلاج عندي واحد لوبسيون ديال كيفاش نقسم الصوت كاع كاين اللي ما كيبغيش هذا. فوالا كونفيتور دو فرامبواز ها هو وجد. يعني كونفيتور كيجي غزال دو فرامبواز. وكاين حتى واحد لا كونفيتور ديال الحامض حتى هو غوسيت تي ام 6 كتجي زوينه. فوالا دونك خصو شويه يسخن يبرد. شحال غابي لو فرomage غادي نديرو 500 غرام ديال الماء. سويفون غادي نديرو لو كوفركل بدون غوبلي بلا غوبلي. سويفون mettre le varoma en place. déjà فيها le varoma فيها le chou-fleur déjà فيها chou-fleur. suivant 1 kilo chou-fleur donc c'est cuire. يعني غنكملوا عليها. alors كنا درنا الفارما دونك فوالا. دونك ها هو تبخرنا على 25 مينوت لو شو-فلور. غادي نديرو سويفون دونك روتيري لو فاروما ديجا درناها. سويفون يعني كيعطيك حتى العلامات، يعني حتى ما قريتيش كتفهمي شنو هنا قال لك فيدي لو بول ولا كيبين لك ان لو بول يعني خويه في لافابو. داكور ذهب. دونك كيعطيك ان فيدي لو بول يعني خوي لو بول اللي داك اللي كاين عندك تحرقي. سويفون دونك هنا كنصوبوا لا كريم لا صوص بيشاميل في الترموميكس. حيت نديرو ان غراتان ديال البيشاميل ديال شوفلور مع لا بيشاميل.
هنا كنبداو لاصوص بيشاميل ديالنا. كنديروا 50 غرام ديال الفارين. سويفون 40 غرام ديال الزبده. 40 غرام ديال الزبيده. سويفون 500 غرام ديال الحليب، يعني 7 رود الحليب. هو هذا هو هذا وزيد واحد 6 غرام ماشي مشكل. الوغ داك 16 ما تضركمش يعني شي حاجه. سويفون كنديروا كويير ان دومي كويير كافي ديجا هي ديري دابا. كنديروا مليحه. سويفون ابزار. سويفون دونك هنا كنديروا لو غوبلي كوبارك مع الغوبلي دوزور. سويفون دونك عطاني لو بروغرام هو ديجا عطاني التوقيت وعطاني الحراره وقال لي طوري حتى لا فيتاس 3. لا بيشاميل ديالها هي كتوجد. دونك ها مثلا لا بيشاميل كالعاده كيعطيني داك الصوت الجميل ديالو، يعني كتبغي تنقص منه كنقدر نقص نقدر نزيد. تندير لو سويفون. دونك ها مثلا لا بيشاميل كالعاده كيعطيني داك الصوت الجميل ديالو، يعني كتبغي تنقص منه كنقدر نقص نقدر نزيد. تندير لو سويفون. صافي غتزيدي الفرomاج ياك. فرomاج 70 غرام ديال عبرتو غير. لا هادي غير باش نخليها في لا بيشاميل، فهمتي، باش كيجيني داك اللوكو معلك ديال لا بيشاميل. تنديرو 70 غرام ديال فرomاج، يعني اما لا غرويير اما تندير غير فرomاج حمر هو المتوفر. صافي سويفون. دونك كندير لو غوبلي اسير كوفرت اي لو غوبلي مع هادي. سويفون وكنعطيه 5 ديال الثواني سرعه 5. سالينا حنا وريناهم غير غلوسو مودو هذاك الشيء اللي كيقدر يدير واخا ما كانش الوضوح في ليكرون الشاشه حيت كاين اضاءه، ولكن يعني اي واحد عنده تيرمومتر غيعرف شنو فهمتي، يعني كلشي كاين لداخل. دونك غادي نديرو لي شوفلور. صافي غادي تخوي دابا داك الصوص ياك. لاصوص بيشاميل كنخويها على الخليط على الكراطه. دونك فوالا كي كتجي لاصوص بيشاميل كتجي خاطره. هادشي كيشهي فطم صراحه. دونك نقدروا نديروا جميع، نديروا مثلا البروكولي شوفلور والبروكولي نخلطوا، مثلا نديروا لي ليغوم عاديين، خضر عاديه، بطاطا وكفيته، بزاف د الحاجات. وي الوغ هنا تنديروا الفرomاج من الفوق اي بوغ نعطيو داك لا كولور دوغي، كيجي اللوين زوين ملي كيطيب في الفران. دونك انا غادي نديوه الفران على 10 دقائق بدرجه الحراره 210. دونك ما كنطفيو عليه حتى كيبان لي انه صافي ولا دوغي. صافي نديوه دابا ونتلاقاو يعني في لا غوسيت فينال. دونك دابا ان شاء الله غنديروا معنا واحد لا غوسيت ديال السيتروناد في الترموميكس. كيتكون من 3 ديال لي سيترون. الوغ بلا ما نحيد لهم القشره بلا ما نحيد لهم العظم كنخليهم هكاك صاينين. لي كلاصون هادو في التقديم تنحتاجوا يطرو تقريبا واحد لتر دو ولو سكر. وكنحتاجوا هاد لاستوس هذا باش كنديروا التصفيه ديال السيتروناد. كنمشيو لهنا باش نجبدوها من لا غوسيت اللي كاينين في لا كوليكسيون في لاكلي، يعني ساهلين كتعرفوا كيفاش تجبدوهم. تنمشي هكا يعني باش نعرف اوردر الفابيتيك. سيتروناد اللي هي موجوده في سي. الوغ ها هي كنكليكي عليها وكتطلع ليا سيتروناد هي باينه. دونك هنا
دونك فوالا تعطيك اوفغير، كيعطيك لي زانغريديون لي زيتاب، يعني شنو هي لي كالوري اللي فيها وميم لي زانفورماسيون نيوتريسيونيل ديال هاد السيتروناد. يعني حتى الناس اللي كيبغيو يديروا اللايت ولا اللي كيبغيو كيكونوا سبورتيف تيعرفوا شنو كياكلوا في تيرموميكس تي ام 6 سورتو في هاد لابليكاسيون هادي اللي كاينه جديده. موراها تمشيو دونك كومونسي ا كويزيني. نديرو الوصفه 2 à 3 سيترون ديجا صوبناهم. سويفون 500 غرام يعني 6 د الماء، سويفون 100 غرام ديال السميده، الميزان تيعبر ليا كلشي سويفون. الوغ هنا قال لي مانتونير لو غوبلي كوفركل اي لو غوبلي سويفون. كنعطيه 2 سكوند فيتاس 10. سويفون تنعطيه 500 غرام د الماء اللي مازال يبقى ليا. نزيد كالك ماشي مشكل مع لي كلاصون. نجي نحاول نصفيو شويه، ندوبو شويه لو سكر معاهم اي ابخي تنديرو سويفون وكنحطو الباني كويسون. هي هادي كنحطوها هكا. شنو الدور ديال هاد الباني دابا؟ الدور ديال الباني لان كتصفي ليا لو سيترون، كتصفيه ما كيبقاش يعني كنشدو بحال داك هكا. الكشكوشه ما كتهبطش. اكزاكتومون. لا شتي كيفاش كتصفي بحال هكا. صافي دابا سالينا. دونك سالينا دابا صافي مازال غطحني مازال. قولي داك الباني قلنا باني باش كنصفيو كيجي واحد لو سيترون غزال، ما كيجيش نهائيا مر، ما كتجيش فيه المروره والو. نهائيا. باردون شفتي مزيان هي بشويه هذه. زهره سالينا اكزاكتومون. الريزولتا فينال. الريزولتا فينال يعني البريزونطاسيون اللي هي اهم حاجه في اي عمل وفي اي ميدان. يعني الخاتمه، يعني الخاتمه هي كل شيء. والله هذا تشيز كيك اللي كيطيب. درنا ما درناش حدا البنات لان كنا مع السرعه خصنا دغيا نسربيو. هذا تشيز كيك كاين في لاغوسيت ديال ما كويزين او كوتيديان. تشيز كيك اللي كيطيب كويسون. هذا واعر غزال غير منظر البنات. هانتوما شوفوا ما شاء الله جا رائع منه. غادي يشوفوه ان شاء الله كيفاش داير. الوغ كاين عندنا الكغاطا او شوفلوغ شفتيوه معايا كيطيب لا بيشاميل ديالو درنا في لا فابور. كاين معنا الخبيزات اللي درناهم طحنا الزرع سوغ بلاص وعجناه. يعني ما شاء الله واحد الخبيز كيجي لا تبارك الله واعرين. هادو جاو خبيزات رائعين ياك درناهم بالزيتون. عندي هنا البراونيز بالكركاع حتى هو كيجي غزال. البراونيز واعر جا الصراحه كيصدق ريوسي. بيان سور مع دابا لابليكاسيون جديده ديال كوكيدو اللي عندنا في تي ام 6 خدينا واحد التشيز كيك. هذا لوغو ديال ذهب، هذا الذوق ديال ذهب كيعجبها داك الشيء صالي. حيت انا فكرت قلت لها نديرو شي حاجه في الكوكيدو. درنا لها واحد تشيز كيك كونكومبر بالسيترون فيها لا سيبوليت. يعني كيجي ان ديليس هو غزال واعر هذا. والشكل ديالو كيجي رائع. وريهم الطبقات ديال التشيز كيك شتي. دونك الطبقه الاولى درناها بداك صالي بداك البسكوي صالي، وهنا درنا فيها الجبن ودرنا فيها لا سيبوليت وعقدناها لكم شويه لا غوسيت ودرنا من فوق بلي كونكومبر كتجي زوينه وصحيه. هذا درنا داك دانيت او سيترون. لي دانيت او سيترون حدا معايا دونك ما طاح حتى شي حاجه. كيعقد فيت في دغيا كيوجد. يعني فعلا الواحد ما ياخذ وليداتو داكشي ديال على برا كيصوب هادشي ناتوريل وبلو سيترون طبيعي. خلاص لا كونفيتور دو فرامبواز حرجتو معايا كيفاش طاب كيجي غزال. وهنا درنا لي سيترون درنا السيترونات كنديروا بحال هكا يعني التقديم تيجي منعش. كيجي منعش غزال وكيجي صحي. ما شاء الله. هذا هو. ودونك هادشي سون دي روسيت. هادو روسيت شويه يعني مودرن روميين. نقدروا نديروا حتى البلجي في الترموميكس. هو هذا الكتيب هذا سميتو لار كولينير ماروكان. وفي نفس الوقت نقدروا نديروا كاين ان شاء الله واحد الكتيب خارج سميتو لار كولينير جويف ماروكان. هذا ان شاء الله خارج في القريب. سون دي روسيت فيه 214 وصفه كلهم وصفات صفه. ندير لكم اطلاله عليه تشوفوا معايا البنات يعجبكم بزاف. كاع كلشي الكبيده مشرمله لي سالاد كلهم كما قلت لكم قبيله الباردين والحلوين. دجاجه مطيبه
حتى الخبيز، حتى يعني كلشي يلقاو هنايا. الحلويات لتحت كاينين بحال دابا الغريبه، حتى لي كونفيتوري، حتى لي كونفيتور كلهم، كونفيتور القرعه معسله، واحد الحريشه بالبلبوله واعره جربتها شحال هادي. نيت البلبوله ديال هكا الفقاص اللي كيبغي يدير الحلوه وما كتصدقلوش، هنا كتطلع الحلوه غزاله. لي بول دو نيج، غريبه ديال الكاوكاو، لي بول او فروي سيك، الغريبه ديال البهله، غريبه ديال البهله رائعه، اللي عنده الترموميكس يجربها. عرفتي كتصدق من الدقه الاولى كتشقق وكتجي غزاله. هنا عندي الغريبه ديال لاموند مع النوا، يعني فريمون غير عندكم هذا صافي كيصوب العقده الكاب غزال ما شاء الله. ستا ليفر غزال الناس اللي كيبغيو يديروا حنا كنبغيو نديروا داكشي ديال التقليدي ماروكا، ولا ان شاء الله جاي في القريب واحد ليفر سميتو لارك كولينار جويف ماروكا، اكيد غيكون زوين غزال داك فيه الببوش وفيه فيه بزاف ديال الوصفات في الترموميكس. برافو عليهم الصراحه والله، هادشي زوين بزاف. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. كما شفتوا يعني لي غوسيت صراحه واعرين، وداكشي كيحمر الوجه، والاهم من هادشي كله هو انه كيصدق 100%. ما كاينش كتعرفي ولا ما كتعرفيش ما كيضيعوش، كيصدقوا يعني كديريهم بعينيك مغمضين. نتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وبالنسبه اللي بغات تيرموميكس تواصل معنا ياك، غنخليو كاع المعلومات وداكشي في صندوق الوصف. ونبقى لي غنقول لكم السلام عليكم حتى نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. ان شاء الله. مرحبا.